هاي واهلا وسهلا فيكن، بتمنى تكونوا بألف خير يا رب. اليوم عملت لكم توتوريال كتير حلو. استعملت هدى بيوتي نيود باليت. رح احط لكم كل البرودكتس اللي انا استعملتها بالديسكربشن بوكس. اللي بدي لكم اياه انه هاي الالوان هلا دارجة كتير، درجات الكوبر على اورنج على بينك، الوان كتير حلوة وجيرلي. ما تنسوا هلا احنا فايتين على الربيع، هيدي الالوان كتير حلوة وكتير مناسبة للموسم. وإذا حابين تعرفوا كيف أنا عملت شعري لليوم، كمان عملت توتوريال وسجلته، رح أحطلكن الرابط بآخر هيدا الفيديو. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، ليك سبسكرايب هون بوتوم شفتوها. وهلأ رح أخدكن نبلش خطوة خطوة كيف عملت هيدا اللوك. استعملت بينت بوت على الجفن كامل كأساس لمكياج العيون، وثبت المكياج بطريقة كتير حلوة أحسن من المرات اللي قبل. بالنسبة للآي شادو اللي اليوم استعملته هدى بيوتي نيود، هيدي باليت جديدة الأخيرة اللي نزلتها هدى. أخدت اللون البيج أفتح واحد واللي هو مطفي، حطيته على كسرة العين وعملت مثل حرف سي بالزاوية الخارجية مثل ما انتو شايفين، وعم بدمج باتجاه الزاوية الداخلية. بهيدا اللوك ما حطيت لوز باودر بعد البرايمر، دغري مباشرة بعد البرايمر بلشت استعمل الاي شادوز، بس طبعا تدريجيا بلشت بلون فاتح، بعدين رح اروح على الالوان الاغمق. بعديها اخدت اللون البني اللي على اورانج هيدا، وكمان مطفي هيدا اللون، استعملته نفس الطريقة اللي استعملت فيها اللون اللي قبل. بلشت بالزاوية الخارجية وعم بدمج باتجاه الزاوية الداخلية. ولو تلاحظوا أنا حطيت لكم الخطوات مفصلة لحتى تشوفوا كيف طلع معي اللوك، ما اختصرت ولا قصيت كتير من الفيديو. بدي اياكم تتعلموا كيف طريقة الدمج. عم بستعمل فرشاية الدمج من سيجما. بس بدي اقولكم شغلة، دايما لما تحطوا اي شادو على الريشة أول مكان ينزل من الريشة على الجفن هو حيكون أغمق مكان، فدايما أول ما تبلشوا تدمجوا ادمجوا بالزاوية الخارجية. هلا أنا عم باخد وقتي للدمج لأنه ما بدي إياه يطلع مبقع مكان، أفتح من مكان أو يكون في discoloration بالاي شادو، بدي اياه يكون بيرفكت. خدوا وقتكم بالدمج، كل ما تحطوا لون ادمجوا، والدمج دايما يكون على الزوايا. هلا اخذت ريشة تانية، ريشة مسطحة شعر اصطناعي. الهدف من هاي الخطوة لانه بدي اياه يكون غامق اللون. فرشاية الدمج ما كانت عم تطلع لي اللون غامق، انا هون بدي لون غامق على الجفن المتحرك، ما طلعت فيه لفوق. بعد ما اتأكد انه اللون مثل ما بدي اياه انا الدرجة اللي بدي اياها، رح ارجع ادمج على الحدود. بعد ما حطيت اللون على الجفن المتحرك، الزاوية الخارجية للجفن المتحرك، رجعت اخدت البلندنج براش ودمجت بين اللون اللي حطيته وبين الالوان اللي قبل اللي كنت حطيتها انا ودمجتها. بالنسبة للعين الليد او الجفن المتحرك من جوا، لو تلاحظوا في واحد واصل لنص العين، في واحد واصل لربع العين. ما فرقت معي بهاي المرحلة لأنه رح أرجع أحط لون غامق حيغطي كل هالأشياء هيدي. بس أنا هون همي كان إني أنا أدمج الألوان المات المطفية مع بعضها بهيدا الشكل. هلأ أخدنا اللون الشمر من علبة هدى بيوتي، هيدا اللون الشمر الوحيد بالعلبة، كتير حلو، لونه برغندي بوردو، كتير حلو. بلشت أخدت طبعا البراش اللي هي مسطحة وبأسلوب الضغط، يعني عم بضغط مثل ما انتم ملاحظين على الجفن ليمسك الاي شادو على الجفن. بهاي المنطقة يكون في شمر، والزاوية الخارجية مع أسفل عظمة الحاجب رح يكون مات مطفي باللون. هلا أخدت أصغر بلندنج براش عندي، واللي عندي إياها هي من سيجما، استعملتها بس لحتى أدمج الألوان الشمر مع الألوان المات بطريقة كتير خفيفة. هلا أخدت نقطة فاونديشن، هيدا الفاونديشن اللي راح استعمله لوجهي. أخدت براش فلات بهيدا الشكل، قصيت الآي شادو بهيدا الطريقة بالزوايا الخارجية. رح أرجع أخد بلندنج براش نظيفة صغيرة
وادمج الفاونديشن بهذا الشكل. طبعا اول شيء انا طلع عندي اختلاف بالليفل او بمستوى القصة هيدي او الخط اللي انا عملته بين العينتين. لاحظت انه العين اليمين نازلة اكتر من العين الشمال، رجعت دمجت لون اكتر لانه بدي اياه يكون بالضبط نفس اللون، يعني نفس الدرجة اللي بالعين التانية. بعد ما زبطنا العين الشمال رجعنا اخدنا ليكويد ايلاينر، وحطيت ليكويد ايلاينر. الوينج تبع الايلاينر انتهى مع انتهاء الاي شادو. والايلاينر اللي استعملته من محمود سعيد صحيح انه منه لونج لاستنج، بس انا بحب الريشة تبعت محمود سعيد، يعني ايدي ماخدة عليها، خصوصا انه هو كحل قديم، ومن وقت ما كنت صغيرة انا عم بستعمل هيدا الليكويد ايلاينر ومرتاحة عليه طول عمري. yeah. تأكدت انه العينتين نفس الشي. طبعا انا بحب الايلاينر يكون بالزوايا الداخلية رفيع. بعدها اخذت ايلاينر كمان من بوبا، ماركة بوبا، بس هيدا الايلاينر فيه شمر كتير ناعم، يعني منه جليتر، شمر. عملت هيدا الخط لحتى اعطي هيك ريفلكشن، حركة، لمعة بهيدا الشكل. وتأكدت انه العينتين كمان ذات الانتنسيتي، ذات العمق، لأنه أوقات بتكون كتير في برودكت على الريشة، بينزل على العين اليمين نزل كتير برودكت، العين الشمال كان شوي برودكت على الريشة، فصار في اختلاف بالانتنسيتي. رجعت زبطهم بحيث انه هن يكونوا ذات الشي. من بسام فتوح استعملت كحل بيج بقلب العين، الووتر لاين، من أولها لآخرها، بس رجعت كثفت اللون من الزاوية الداخلية للعين بحيث انه هو يكون طالع لبرا شوي، وعدت على البيج كذا مرة لحتى يكون انتنس. أخدت هيدا اللون البني من هدى بيوتي وعلى ريشة مشطوفة خصوصي هيدي للآيلاينر، أو مرات يستعملوها للحواجب، هيدي كتير ريشة مهمة إنه تكون عندك. حطيت بهيدا الشكل حد الرموش بالضبط. سحبتها بهيدا الشكل شوي لبرا، بس بشكل خفيف، ما كان كتير قوي. بهيدا الشكل بدي اياه كتير ناعم يكون الميك اب تحت العين، وما رح اعمل له بلندنج، يعني بس مجرد انه يكون هيك خط بهيدا الشكل. وبالنسبة للماسكارا استعملت الماسكارا اللي بتريحني وبتريح رموشي، هي من كلينيك. بتكثف الرموش، فيها زيت خروع، كرمال هيك بحبها. بعد ما حطينا ماسكارا فوق وتحت الرموش كلها، رجعت حطيت رموش اصطناعية. بس قبل هيك كملت وجهي، حطيت برايمر من رمل، كمان رح اكتب لكم اسمه تحت. بعد البرايمر حطيت دغري الفاونديشن، بس طبعا انا كنت حاطة كريم المرطب قبل ما بلش الميك اب فترة. انا بحط المرطب وخلي بشرتي تمتصه. لاحظتوا وجهي كيف اختلف بعد ما حطيت البرايمر؟ هذا البرايمر كتير منيح. هلا حطينا الفاونديشن، فاونديشن مات فيلفت من ميك اب فوريفر. رح اكتب لكم اسمه ورقمه تحت بالدسكريبشن بوكس اذا بيهمكم الامر. انا بحب ادمج الفاونديشن بالبراش هيدي لانه بيروح على الزوايا، متعودت هيك. البلندنج براش بحسها انه تمتص الفاونديشن، بتشربه. بعدها عملت شفايفي، اخدت هيدا القلم من كيكو. انا لما حدد شفايفي بالمحدد هيدا، خصوصا هيدا كتير لون بحبه علي انا، بحط المحدد على كامل الشفايف. اخدت حمرة من نارس، كمان رح اكتب لكم رقمها واسمها تحت بالدسكريبشن بوكس. كتير حلو هيدا التحديد مع الحمرة. هلا عم زبط الليبستيك بحيث انه هو يكون بيرفكت. اخدت الهايلايتر المفضل عندي اللي هو من نارس،
اللي هو أفتح لون، بيجي أبيض بس لما تحطيه على الوش واو شو حلو، كتير بحبه هيدا الهايلايتر. حطيته فوق عظمة الخد بهيدا الشكل، وهيدي هي المنطقة المناسبة انك انت تحطي هايلايتر. كمان من نارس اخدت هيدا البرونزر اللي هو لونه كتير مناسب بالنسبة لإلي انه انا اعمله، يعني اعمل وشي كونتور فيه. عملت كونتور خفيف بس لحتى يبين الشيك بونز، يبرز الهايلايت اللي حطيته. اذا بدكم فيديو مخصص عن الكونتور والهايلايت اللي انا بعمله لإلي اكتبولي تحت بالكومنتس، رح اعملكم فيديو اذا بدكم. وهيك انا خلصت الميك اب، بتمنى يكون عجبكم. اكتبولي رأيكم تحت بالكومنتس، بحب اسمع رأيكم، واذا في اشياء ممكن احنا نطورها خبروني، ما في مشكلة. وهيك انا خلصت التوتوريال. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لهي القناة وعملوا شير اذا شايفين هذا الفيديو ممكن يفيد حدا من رفقاتكم. وشغلة كمان مهمة، ما تنسوا تفعلوا الجرس لحتى يجيكم نوتيفيكيشن أول ما نزل فيديو. أنا عادة نزل 2 فيديوز بالأسبوع، كل تنين وأربعة. وهيدا كان كل شي لليوم. أنا بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم، خليكم دايما سعيدين ومبسوطين ومبتسمين. باي.